Okay، اول شيء لازم، اكيد لازم نسوي طبه او تسجيل دخول، يعني شيء فخم، okay؟ يلا سوي سوي سوي. Okay. تسجيل دخول سوي. السلام عليكم يا شباب. يا بس السلام عليكم. طبعا عندنا اول شيء، شوف شوف، اول شيء دودي. دودي هذا تعرف يا هو يحصله؟ يا هو يحصله. هذا بس الفوق فوق. الأساطير. الفوق بس بالضبط. الاساطير. الفوق. يعني اي عافيه. اقول لك بس لا تسوي هاي سوالفك مال شو اسمه، لان امي تشاهد الفيديو، okay؟ اي والله. يا بس السلام عليكم خالد، شلونك؟ هذا ابنك يعني فد انسان كلش محترم وراقي. على جداً. راسي، على راسي. خوش ولد وخوش صديق، يعني هذا صديق سند سند. اي ابدا بأول. عندنا ولا واحد حسين صادق. خوش عنده محتوى. ابا يقول ما عنده محتوى، قلت هذا الاول ما عنده محتوى، شنو ما السالفه؟ عنده محتوى. Okay، حسين صادق طبعا انا متابع على اليوتيوب، بس المشكله يعني ما ينشر هواي فيديوهات. ينشر بالانستغرام reels. اي كان انا مالي شغله بال reels، اذا محتوى باليوتيوب مو زين احطه مو زين، اذا محتوى بال reel ما لا شغله لا أنا. محتوى باليوتيوب، لا لا محتوى باليوتيوب اي حلو. الصراحة. مرتب الذبان متابع افكاره عليه. حلوه، افكاره حلوه. بالضبط. بس هو يسحب. الافكار، بس هو يسحب. انا جاي اقيم على هيك يكون الافكار حلوه وما يسحب، يعني هيك حتى يحصل الاسطوره دودي، اسطوره لو حطه بالاسطوري. ينطلع بيه. Okay، عندنا ثاني واحد شراسه. شراسه ثاني واحد شراسه. صار له سنتين. صراحه ما صح. يعجبني انا الشراسه. انا همين، انا طبعا كنت شراسه يعني فيديوهات اول أنا باول أصلاً ما فيديوهات تابع ما تبعه. تابع حيش محتوى يعني بوبجي وهاي. لا لا، ما هو بدل محتوى بوبجي، عاف البوبجي، يعني محتوى لا صار انا ما هسه ما متابعه انا. صار محتوى حلو محتوى. صراحه ما متابعه. Okay، هو بعد ما شايفه. فوق. هاي ليش يع؟ لا فوق، يلا هنا. حطه هنا. ينطلع بي. Okay، ينطلع بي، okay. إيه. ابو الصوف. ابو الصوف هم حلو محتواه. ابو الصوف يعني شوف شوف محتواه قبل حلو، بس هسه احسه جاي يسوي فيديوهات تسليكيه والله. جديات هسه احس يعني انا محتوى مشاهده ترى. كذا. انا جبت لكم ذولا كلهم مشاهدهم، يعني انا مشاهدهم كلش، هذولا كلش اشاهدهم، انا مشاهده، بس هسه فيديوهاته صار ما يعجبني كلش. انا قبل كنت اشاهده، هسه بعد قبل أشاهد. كلش محتواه يعني يطلع افكار حلوه، بس شوف شوف احلى شيء اتذكر من حكى على نارو، حكى على نارو. منو؟ نارو هاي منو اللي نارو؟ حكيت عليها انا بالفيديو اللي راح، هو مو حكى عليها، ثاني يوم صعد وياها بث. اي هاي مضرطه هاي. والله على ود هاي السالفه، يعني هو خانه العشره. ينطلع بي. ينطلع بي. Okay. بي. Okay، انا اسف لو شويه كان صعدتك على اسطوري. Okay، مازن صار له سنه مازن ينشر يوميا، يعني يوميا ينشر، هذا الشيء كلش حلو، بس شنو ينشر بس على تيك توك، يعني ما محتواه ما يغيره، لا يسوي يعني على الكرسي 24 ساعه على الكرسي ويحكي على هذا وعلى هذا. مثلا ريبر ينتقل، يعني تشتري تشوف الفيديو بس هو إيه. لا. ريبر. اي. بارتيوب. بارتيوب هذول من بارتيوب. ينتقدون يعني انسايز. تشتري تشاهد الفيديو كامل، بس إيه. مازن لا، يعني حتى ما هو تحس بالفيديو طبعاً. بسرعه يخلص. اهواك اكيد ما تعرفه. هذا منو؟ هذا طبعا يعني هذا بالفتره الاخيره صعد هو. شوف منو؟ همين يسوي يعني مثلا على انتقاد على اهل التيك توك، يعني ما يطلع شكله، المهم محتواه حلو بس يعني يفشر بالفيديوهات، انا هذا ما يعجبني بيه. اي بس يحط عليها نطوط، بس يعني ما هو عنده محتوى، يعني ما إيه. نحطه على الاخيره، لا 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 خطيه الخاطره. حاضر. هاي المره الخاطره، اي بالضبط الخاطره. حاضر. هو محتوى حلو، بس يعني انتم ما لكم شغله بالاسماء، طبعا مع احترامي للجميع انا جاي احكي عن المحتوى. طبعا انا ما شايفه محتوى. سامر جيرماني. سامر جيرمان يحطه دودي. يستاهل. خلنا محتواه الشيء. شوف اول شيء محتوى حلو، طبعا قبل اسبوعين يمكن رد علي يعني وحكينا انا وياه، وطاني كم نصيحه على اليوتيوب، قال انه سوي هيك وهيك من ناحيه تواضع ومن ناحيه كل شيء. هذا سامر جيرماني كل ما اسوي تقييم ال YouTuber هو الاول. حاليا صديقي وهم ما ردا عليك على الرسائل. اي غير يستقر. يستقر Okay. عليك. Okay. okay يعني اذا مشهور. دخل اصير، خل اصير مشهور من هذا الفيديو وشوف اللي يرد عليك. عندك هاي. اسو طبعا هي الوحيده البنيه بين ذولا، وخرها خطير، البنيه انصدمت، خلينا ننزل لي جوا، الشباب كلهم وراها. شوف انا ما متابع محتواها لان محتواها اكثر شيء للبنات. قالوا لك عليه. لا لا لا، لا. ما دام اسطوري. اسطوري دي تتعب على اسطوري لازم محتواها. لازم اسمع، لازم نسوي حط واسطه. أسطوري. واسطه، مو هي بنيه وهاي يعني وبس يعني مشهوره بالعراق وهاي، لازم نسوي واسطه. اسكت. صعدة فوق. Okay يا شباب، اي يا شباب، انسايز، وصلنا الانسايز. بس لا دودي ما يستاهل. يستاهل دودي، انا لو باقي علي احط دودي اول واحد، بس هاي على مودك. ليش؟ انا على مودك، محتواه كلش حلو. إيه، ترى نفس باري تيوب، لا. هو وباري تيوب يتنافسون، يعني هسه باري تيوب وين تحطه؟ يلا هسه عندك باري تيوب. حط دودي باري تيوب. اي انسايز وياه نفس المحتوى. إيه. بالضبط. نفس المحتوى. طبعا هو أنا ما نفس. اتابعك كلش هواي، بس يعني ما يعجبني المحتوى الهيك. إيه، هو ما يعرفك ما يقيمك. يعني هواي. حلو محتوى، متاكد؟ محتواه فد شيء، بضمانتي مالك شغله. شباب. وهذا الفيديو راح يجيب 10 ملايين مشاهدات. شباب، رابط قناته بال bio، لا حد يشترك. okay، مستر بيست. عندنا هذا مستر بيست. هلو، هاي شنو هاي؟ احنا ندعم المنتوج الوطني، ندعم المنتوج العربي. ماكو. ليش حطيت ايه؟ ماكو، هو مستر بيست غير اجنبي، اسكت ولك، هذا كافر. احنا ندعم المنتوج الوطني. okay، عندنا ريبر. عندنا ريبر. هذا. شنو رايك بريبر؟ شوف، هو اصلا اذا نحطه الشيء جوه يطبونه لجوه. هو اذا حطه جوه يطبونه دير لجوه. بالك، دير بالك. okay، حط لي قدام. حطه دودي وانت okay. مغمض بس عيونك. اعصابكم، بلا صياح ارجوكم، بلا صياح. حطه دودي وانت مغمض عيونك. لا طبعا، صدق محتوى حلو، بس بالفترة الاخيرة همين يا اخي اليوتيوبريه كلهم بالفترة الاخيرة قاموا يقللون النشر، يعني بالشهر ينشر له فيديو. مصطفى جيم اوفر، اذا تعرفه غير. جيم اوفر، حطه دودي. لا لا، حطه يعني صورة. بدون، لا بس هو شوف، لو باقي على محتوى ماينكرافت، لا، كنت تبع ماينكرافت كان حطيته دودي، بس هسه يعني شوية يعني قلل نشر ومحتوى مو ذاك المحتوى، والله قبل احسن. علي شاكر طبعا، انا علي شاكر احبه. كلش حلو. حلو، بس اللي ما احب محتواه انه فيديوهاته يعني 30 دقيقه، ما اقدر اكمل فيديو، انا هسه 5 دقائق امل من الفيديو. انت تمل، يعني اكو اشخاص ما يملون. okay، دودي. هاي مشكلتك انت، مو مشكلته هو. بس هواي هواي حطينا دودي. okay، انا اكثريتهم جبتهم يعني محتواهم زين، ما جبت ذول الهابطين. ف okay، علي شاكر يعني دودي، okay، يستاهل لو لا؟ دودي، اي اكيد دودي. okay. هو انت اذا تحطه اسطوري لو تحطه ينطلع بيه، انت يطبوا لك ليه جوا. امشي عليكم علي بن ابي طالب، عوفونا بحالي. لا لا، هم علي شاكر هم يطبون جماعة اللي جوا. محمد عدنان. محمد عدنان، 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 محمد عدنان. عدنان ولك، شوف محتواه هو هذا اكثر شيء طوبة مو لو معلومات. إيه، انا ما محتوى متابعه. طوبة كلش حلو، محتوى كلش حلو، انا تابعه دائما. حطه اسطوري. شنو؟ يعني شنو حطيته هابط؟ هو ما تابع هو أنت طوبه. الهابط، هو الهابط ده. حط اسطوري. okay، اسطوري. مشهور ما هذا. تابع، ما تابع، شو اسمه. انت ما تتابع إيه، ما أنت تابع تتابع، طبعا. أنا بس متابع. محتواه كلش حلو، متعوب عليه. اي، متعوب عليه ومونتاج وكذا، يصرف فلوس هواي. هاي شنو حاطه يطلع بيه؟ لك هو كل فيديو اللي يصرفه okay. يصرفه عليه. اسطوري، هاي على مودك، على الكاميرا مودك وعلى مال. مود المتابعين، على مود ما يزعلون من عندنا. okay، عبد الله حسين، جديات باليوتيوب ما احبه. خاب شنو يذب، انا ادري صار شنو السالفه، حمام هو عبد الله حسين. تدري ليش ما احبه؟ لان احس انه هو تيك توكر مو يوتيوبر، حتى فيديوهاته في إي اليوتيوب صح، ما هو ضابطات. المحتوى اللي ينزله بالتيك توك والانستا احلى من اليوتيوب. ما ضابطات هي اليوتيوب. لان هو يعني شوف، هو موهبته التمثيل. اي. اي، فيديوهات ما قصيرة، يناسبه فيديوهات يعني شورت. اليوتيوب. okay. اليوتيوب يريد واحد يعني ما يستحي. يم اهواك. وهاي. شنو يم هابط؟ شو تريد؟ لا، حط اسطوري، حط اسطوري. خلي هو كيف هابط؟ يكتبونه بالكومنتات، هابط لو اسطوري. اسطورة انا اريد. يتفق ويا كانكي يكتب اسطوري، ويتفق اللي وياي يتفق وياه خليه. يقول هابط. إيه. راح احطه ينطلع بي بيني وبينك. تيمور انا تابعه. احطه ينطلع. عنده خوش سلسلة مال تيمور مكناسه. انا بس على الانستا okay. متابع. بس ما يستاهل يصير يعني دودي، لان دودي بس قلت لكم بس لا لا. أساطير. وين دودي حاطه؟ وين؟ اسطوري لو ينطلع بي؟ طلع ينطلع بي. ينطلع بي. ينطلع. اسطوري. ابو الروب. حطه دودي. على طول. وانت مغمض حطه دودي. وانا مغمض. طيب. والله ولا يهمك، وانا مغمض طبعا. إيه. ابو الروب محتوى متنوع، هذا احلى شيء يعني مرة يسوي vlog، مرة يسوي هيك، مرة يسوي لعبه، يعني محتواه كلش حلو. يصرف على الفيديو. أو شنو السالفة معود؟ شو كلهم اللي فوق نزل مازن، مازن نزلت ما اسكت اسكت، مو عراقي هو. مازن يا اخي. هذا مازن. يلا اي، حط مازن اي. okay، عندنا روني، اكيد يعني اغلبية ما يعرف، بس هو عنده تقريبا 900 الف على اليوتيوب، تعرفه انت؟ انا هم ما اعرفه. ايش قد عنده؟ 900 الف على اليوتيوب ومليون ونص على التيك توك. على اليوتيوب. ومليون ونص على التيك توك. هاي شلون جابهن؟ هو ترى بالتيك توك، يعني من التيك توك انه اجوا على اليوتيوب، ومن ال reels لا، ما مال أعتقد. اليوتيوب اجوا. يمكن مشترك، مشتركين. انه هو تقريبا محتواه يعني متنوع هم شوية حلو. صديقك هو هذا غير؟ صديقي، شوف ما متابعه. الاصدقاء لازم يعني نرفعهم لي فوق، ما يصير واحد صديقنا وننزل لي جوا. حط اسطوري. زحمة زحمه، اي عافيه، اي هش شوف. okay، عندنا ابو فله. ابو فله. انا والله الصراحة محتواه القديم صراحة بعد احطه دودي. ما تابعه ابو فله. ابو فله محتواه القديم احطه دودي، بس هسه. مع الاسف من سافر للامارات، مدري وين سافر هو، محتوى صار كلش هابط، يعني ما ادري شو ينشر. ايش قد عندك مشتركين؟ لا هو ايش فيك؟ انت حتى ما تصير ربع مشتركين. حط اسطوري، حط اسطوري. دودي. عندنا كانت العلم. قبل الاخير هذا كانكي اللي هو جاي شوي بالصوت. العلم. okay شباب، طبعا كانكي محتواه قبل كان يعجبني انه قصص اسكت ترى شيء احكي صدق، احكي صدق جاي، اسكت اسكت. انه محتواه كان قبل حلو بس هسه هبط يعني، يعني بالفيديوهات هواي يشفص. شو يشفص؟ يشفص هواي تشفصات عنده. شفصات ايش؟ ما شفص بالفيديوهات. فشوف نحطه اول شيء دودي. صح، خادمك هو اسطوري. شنو هو؟ ينطلع بيه. وين منزلنا؟ وين منزلنا؟ ينطلع بيه هاي. لا ينطلع بيه، لا نزله على لا اسطوري اسطوري هابط. إيه. ليش؟ ها؟ لك محتوى احلى من هاي اليوتيوبريه هسه شايفهم؟ وين؟ اللي حاطهم بالتقييم احلى. انت محتواك احسن منهم؟ انت يا اخي اصلا ما عندك محتوى، انت هابط. المفروض احطك جوا الايع، راح اسوي لك حقل وحدك واحطك ايع. دقيقة اسمعني شوف شلون رتبتك، حطيتك يمي، انت ما تستاهل بس حطيتك يمي لان صديقك. هسه شنو نفسيش. طبعا كل واحد ورايه، يعني انا مثلا اليوم اريد احط ابو فله هابط، انت تريد تحط دودي عادي بكيفك، يعني مالي شغله بيك، انت كل واحد ووجهه نظره، كل واحد ورايه. بس انا رايي ينرفض على الكل، ينرفض. ينرفض لك شنو ما تشوف؟ رايك ينرفض على الكل، صحيح ينرفض. فالمهم يعني هذا التقييم الصحيح، انا اشوفه هذا التقييم الصحيح. لا تنسوا like واشتراك بالقناة، وهذا كان راح احط لكم قناته بالوصف، حطوا لي ديسلايكات و see you.